Salam alaikum wa rahmatullah, bienvenue sur une nouvelle vidéo, donc toujours dans la notion de les chaînes de caractères, d'accord. Donc là, غادي نبداو من طقطقة السلام عليكم كيفاش نقول. d'accord. دونك باش ما يبقاش عندكم مشكل في لي شين دو كاركتير، ابارامون كنشوف كاينين الناس اللي باقيين عندهم مشكل في لي شين دو كاركتير وهما شي حوايج اللي بيزكس في البروغراماسيون. الا ما كنتيش كتميتريزي لي شين دو كاركتير غتلقى مشكل في لي زونجسترمون و لي ستركتور، غتلقى مشكل في لي فيشي، غتلقى مشكل في بزاف د الحوايج. ميمكنش لك تخدم واحد الباز دوني وانت ما عارفش لي شين دو كاركتير. بلوتو كاينين فيهم بزاف ديال لي زالغوريثم اللي تقدروا تخدموهم بلي شين دو كاركتير. الوغ دونك فهاد لا فيديو ديالنا نركزوا على لا ليكتور و لافيشاج ديال اون شين دو كاركتير. Donc, plutôt qu'il y a trois méthodes de l'affichage, de la lecture ou l'affichage des chaînes de caractères ou les mots. La première des choses, on aura besoin de déclarer la chaîne de caractères à ce moment-là. Voilà, par exemple, je sais pas, 20. باش تقراها كاينه لا ميثود الاولى. Donc, first method. First method شنو هي؟ First method كتجي كتقول l'utilisateur printf entrée un mot ياك هكا scanf كتجي مثلا كتقراها ديجا لو بورسون لو سبيسيفيكاتور دو فورما اللي خاصكم تخدموا به هو le pourcent S علاش parce qu'il s'agit de lorsqu'on dit que c'est par exemple c'est le pourcent S, ça vient de quoi? Ça vient de S. S c'est quoi? C'est string. Et vous voyez ici on travaille avec la bibliothèque string. String ça reflète les chaînes de caractères. Une chaîne de caractères c'est string. Si vous travaillez juste avec un seul caractère, on dit le spécificateur de format C, c'est la signification qui signifie caractère. D'accord? Un seul caractère. هادو حوايج اللي خصكم تعقلوا عليهم مزيان. ماشي شي حاجه مي المهم. دونك انا باش غادي نبغيو نقراو هاد لو مو هذا كامل غادي نقراو غير بمو. با بوزوان ديال انك تكتب لادريس ديال مو. علاش؟ لحقاش ديجا لو فيت كو هنايا كتكتب ليه انك مو cela veut dire حيت شنو طابلو c'est un pointeur sur lui-même. رجعوا معايا للكور ديال لي بوينتور اللي ديجا هضرنا عليه. ملي كنقول انني كنكتب هنا فقط مو يعني راني بوينتيت على لا بروميير cela veut dire انني بوينتيت على لا بروميير ادريس. دونك كنكتب مو خصني ضروري ندير لي ديتاي. cela veut dire que c'est l'adresse c'est l'adresse ديال مو ديال زيرو. داكوغ. دونك انا راني بوينتيت على لادريس ديال مو وكيبقى يبوينتي عليهم وكيقرا لي دوك الفاريابلز كاملين من الزيرو حتى الاخر حاجه. داكوغ. داكشي انا سي با لابيل انني نكتب لادريس ديال مو، كنكتب غير مو حيت هو كيبوينتي على راسو حددات دايره لادريس ديال لا بروميير كلاس. تري بيان. دونك قلنا كاينه هاد لا ميثود هادي. دونك بور لافيشاج غادي نبرينتيها printf printf pourcent S toujours. Donc voilà, donc كاين هاد لا ميثود هادي هي first method ياك قلنا ديال first method. دونك غادي نستعمل هاد الشيء هنا. دونك هذا هو ليكزارسيس تاك نقرا نشوفو شنو غيعطينا هنايا. entrer un mot. donc bonjour. نقدر نزيد واحد الميساج هنايا نكتب ليه votre printf ياك votre mot entrée et دونك هادي كاينه لا ميثود الاوليه هي هادي. او سي كوا سا يس ça y est ما في كاين. الوغ دونك غادي نجي هنا ماشي نقص ليا سطر وصافي.
يكونش داكشي متراكم. داكوغ. Voilà le premier mot. Votre entrée à mot, مثلا comment dire bonjour. Ça fait votre mot entrée et bonjour. D'accord. غادي هي لا ميثود الاوليه. دونك هادي لا ميثود الاوليه. نشوفوا لا ميثود الزوجه. تعجبوني الناس اللي تيقولوا الزوجه. دونك لا ميثود الثانيه شنو هي؟ لا ميثود الثانيه نحطوا هادشي هذا كاملو نحطوه بحال هكا ونسدو الكومنت ديالنا هنا. الوغ the second method méthode 2. شنو هي لا ميثود 2؟ méthode 2 هي انك تقدر تقرا à partir d'un incrémenteur d'indice. Je vais déclarer un entier que je vais l'appeler un entier i. D'accord. غادي نجي نكتب له for pardon for i allant de 0 jusqu'à ce que قلنا غادي نقراو حتى الاخر ياك. دونك غادي نسوبوزي ان لا طاي مثلا ديال هاد لو مو هذا ديالي اقرا كاركتير بار كاركتير سي بون. دونك غادي نسوبوزي ان مثلا لو ديرنيير كاركتير ديالي انا درنا 20. دونك نكتبوا ليه جوسكا سكو اي سورا انفيريور ستريكتومون. حنا غنجربوا دابا ماشي مشكل حنا غير لاعبين اي بلاس بلاس. دونك هنا اش غادي يدير ليا سكان اف. قلنا غادي نخدمو باش جوست ان سول كاركتير من هاد المو هذا نقراو غير كاركتير بار كاركتير. دونك بورسون سي بون فوالا بون. عاوتاني غنخرج من هادشي هذا نكتب ليه for for i allant de 0 jusqu'à ce que i sera inférieur strictement à la taille optimale 20 i plus plus printf pourcent c ياك. فوالا. وعلاش لا هنايا ما نكتبوش ليه واحد الميساج printf entrée votre mot. دونك هادي لا ميثود الثانيه هي عن طريق المصفوفه ديالي arise. نكتب ليه واحد الميساج ديال لافيشاج printf votre. السرعه تقتل لي اخواني متبقاوش تكتبوا بزاف votre ديروش بحالي. داكوغ سينو غتبقاو تصححوا اشاك فوا. مسكين الكود اسكيب بقى يتشكل لكم. دونك هنايا غادي نقراو بحال هكا. دونك اونطري فوتر مو حنا دخلنا افيشيو. دونك غادي نجربوا هاد لا ميثود هادي واش خدامه لينا مزيان ولا لا ياك. دونك غادي نجي لهنايا غنستابي هادشي ديجا مستابي عندي. اوكي سيكند ميثود انش نقراو نشوفو شنو غادي يوقع. هادشي ديما كاين مشكل في مشكل. كاين اللي كتدخل ليا دابا فور انش ما غاديش نسوقو لهادشي ماشي مشكل. بقاو هاد الحماقه ما نضيعو الوقت يجي الفيديو طويل. اونطري فوتر مو مثلا لو مو ديالي هو بونجور بونجور. هادشي المشكل اللي كيوقع. شنو هو المشكل اللي كيوقع؟ هو انك انت درتي لا بوكل ديالك كتمشي حتى ل 20 يعني نتايا ما سبيسيفيتيش ليها لا فان ديالها شنو هو. سكيفي خصك ديما تدخل لها واحد لو مو مثلا اللي واحد لاشين دو كاركتير اللي خصها تكون طويله. بروبليم سي كو الا ديباسات ليك 20 ما غاديش يتقراو لك دوك اللي فاتوها. داكور باغ اكزومبل بونجور monsieur le programmeur. بونجور 1 2 3 4 5 6 7 كنعرف نحسب ولا لا 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 يعني فات عليا 20. الوغ فوتر مو ما قراش لينا كاع الوغ فهاد الحاله ديال اللي ما قراش لينا كاع. شوفوا المشكل مناش كاين فين كاين المشكل.
المشكل سي كو فاش الا بغيتي تخدم وي هنا بالنسبه لمو الاخوان خاصكم تعتبروه كانه الو. دونك المشكل اللي درنا حنا ما درنا غير مو سيكو حنا خدامين بواحد لابوكل ديال اي، ماشي مشكل. حنا كنقراو باش كنشعل المو، حنا كنقراو باش كنشعل المو. وفي هاد الحاله هادي اللي درنا مو دو اي، حنا ماشي غادي نعتبروا فقط ان مو بوينتر، ولكن دخلنا عليه واحد الاي. شنو هي؟ سي ان اونتي. دونك خاصك ضروري دير ليها الاند كوميرسال ديالك. دونك خاصكم ديروا لي ميساج اللي تافيشاو هنايا. اونطخيامون مثلا بونجور، دونك كتبوا له بونجور سي، تيبقى يدير حتى تيوصل دوك 20. ونشوفو شي ما افيشاش. دونك فهاد الحالة هادي غادي نعاود نكتب له بونجور sur le شتي. دونك هنا حنا ليميتينا في 20، قرا ليا غير 20 كاركتير. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. دونك حتى دوك لي زيسباس راه حسبهم دي كاركتير، حيت ليسباس عندو الكود اسكي ديالو اعتبرو حتى هو كاركتير. الوغ هاد الميثود هادي ما خدامش اللي هي صوفي الا حاولنا نديرو بعض التعديلات على الكود ديالنا، اللي هي نكتبو له مثلا جوسكا سكو جوسكا الاستر لين. نديرو الاستر لين ديال مو حتى الطريقه مخدامه. جوسكا استر لين هي لا طاي اوبتيمال ديال مو، استر لين ديال مو. شتي استر لين ديال مو كنا فايت شرحنا في واحد الفيديو قبل، اللي هي لا طاي اوبتيمال ديال واحد لاشين دو كاركتير، كتحسب ليا عدد ديال الكاركترز اللي عندي في واحد لو مو. دونك انا نكتبوا له مثلا بونجور. دونك انا افيشي ليا بونجور. دونك هو البروبليماتيك تحل. داكور، دونك هو البروبليماتيك تحل. دونك كاينه الطريقه هادي طير ليا ار خوتي. هاد لا ميثود ما خداماش ديما. دونك داكشي علاش غادي نجيو بواحد البديل، واحد لا سوليوشن اخرى. هاد لا سوليوشن هادي غادي نحاولوا نديروها دابا، اللي هي شنو؟ ساهله. نخدموا الفاكشنز اللي هي بلاتي méthode 3. La méthode 3, on va utiliser la fonction puts, yak, function puts and get s. ماشي get s، لحقاش كاين get s و get c. D'accord. Donc شنو هي le put s ça nous permet d'afficher un message ou bien afficher une variable d'une chaîne de caractères ou bien un message en entier. Ça permet aussi انها كدير ليا لو سو دو لا لين كدير ليا باش بالانتي سلاش ان كديروا ليا دو مانيير اوتوماتيك. وعلاش نحتاج انني نرجع ندير ديك انتي سلاش ان بحال اللي كنت كندير هنا في الكود ديالي الاول. دونك ما غاديش نحتاج ندير انتي سلاش ان غديرها ليا دو مانيير اوتوماتيك. داكور. راه ساهله ديال بوت جيتس بوت انا كتقرا اوتوماتيكمون داك لو ميساج، وكدير ليا لو سودو لا لين اوتوماتيك اللي هو اونتي سلاش ان. و الجيتس كتقرا ليا لي فاريابل ديالي سبيسيفيكمون اس get string. هي كيفاش درنا get s اولا gets، فاش كتقرا ليا لي string ديالي اللي هما لا شين دو كاركتير، وكتقراهم حتى دون مانيير اوتوماتيك. يعني يسوفي جوست انك كتعطيها الفاريبل ديالك هنايا اللي باغ اكزومبل هي اكس. في هاد الحاله دي حنايا عندنا هي مو، كدير جيتس مو وصافي كتقرا دون مانيير اوتوماتيك، وكتقرا حتى لي كاركتير ديسباسمون اللي هي اسباس، ماشي بحال الاكس ديال سكان اف ما كتقراش ليا لي اسباس.
و باغ اكزومبل كو كتنقص ليا ستار وداكشي كامل. المهم لقيت الصراحه خدامه ليا مزيان. نسيت ما ندير لكم هاد التيست ديال هاد السكان اف. الا دخلتي لها مثلا واحد الا دخلتي لها مثلا واحد سميتو دخلتي واحد لاشين دو كاركتير اللي كبيره بزاف ودرتي لي زيسباس ما غاديش يتقراو لك لي زيسباس. باغ اكزومبل قلتي لها بونجور احمد اش كتقرا لك بونجور احمد ما تسوقاتش ليها كاع شتي تسوقاتش لك احمد قرا لي احمد ولا ما تقراش ماشي شغاله فيك هي. وديكو هذا سي ان بروبليم كتقرا لك غير مو واحد لو غاست ما كتقراش. دونك هذا سي ان بروبليم في حد ذاته. دونك حنا باش نعالجو هذا البروبليم هذا شنو درنا غادي نخدمو بوتس بوتس نديرو فيها ميساج ديالنا اللي هي اونطري غادي نديرو لا اونتي سلاش ان لا والو مشاونيش. دونك غنقراو داك لو مو ديالنا عن طريق الفاريبل ديالي اللي هي بون. دونك لاحظوا معايا ان الفاريابل ديالي ما غنحتاجش نديرها اونتر لي دو غيومي بلاش اونتر غيومي كنديروها الميساج ديالي اللي هو جوج عفيشه والفاريابل ديالي كنديرها بحال هكا داكا. دونك بو هذا لو رومبليساج بوغ لافيشاج نكتبلو مثلا بوتس votre mot سيدي اي غينقص لي ستار بوحديتو بوتس باش نافيشي بهاد الطريقه. دونك الا لاحظتي معايا بوتس عندها جوج ديال لي زوتيليزاسيون سوا كان افيشي بها واحد الميساج وخصو يكون اونتر دو غيومي سوا كان افيشي كنقرا بها كان افيشي بها الفاريبل ديالي عن طريق انني ما نديرش لها لي غيومي وهانتوما شير كيقول لكم راه سي اون فاريابل اللي هي شين دو كاركتير دو 20. دوكو هذا سي جوست ان ميساج كون شير فوتر مون. الا لاحظتوا معايا جيتس شير حتى هي جيتس ايدنتيفيكيشن ايدنتيفيد. دونك هادشي اللي كاين. غادي نجربوا البروغرام ديالنا سي ان سامبل بروغرام ماشي شي حاجه. هادشي بوغ الناس اللي باقي عندهم مشاكل في كما قلت لكم في لاشين دو كاركتير. غنحاولوا نستافدوا مزيان من الطريقه هذه وغيكون غير الخير ان شاء الله. باقي تيقولوا لي كاين عندكم مشكل في بوست كاس ما ديروش اخوتي على هادشي هذا. اونطري ان مو ديالي مثلا هو بونجور فوتر مو سيزي اي بونجور. تقدر تدخل ليه اي جمله بغيتي مثلا بونجور مسيو. الحالة خصك نقول ليه فوتر مو سيزي اي فوتر شين دو كاركتير سيزي اي فوتر مو سيزي اي بونجور مسيو لو بروغرامور. الا لاحظتيو معايا نقص ليا السطر بوحديتو نقص ليا السطر بوحديتو بونجور مسيو لو بروغرامور entrez un mot votre mot saisi et bonjour monsieur le programmeur detected. alors donc هنا ما درتش لي اوتي سلاش ان دونك جاني بوحديتو نقص لي ستار دو مانيير اوتوماتيك. دوكو الا جيت نحتفظ على نفس الميساج ديالي هنايا نحافظ على نفس الميساج ديالي ونخدمو انا بالطريقه ديال برينتف بدائيه. ما غاديش نقص ستار خليها كما هي. ما غاديش ندير الاونتي سلاش ان وهنا كذلك ما غاديش ندير الاونتي سلاش ان. غنخدم فقط printf votre et point virgule bien sûr point virgule. ولاحظوا معايا دابا شنو غيوقع effectivement انا غلطت ما عمرت والو. الا لاحظتوا معايا اونطري ان دونك ديجا لو كورسور ديالي ما كيتافيشش ليا في هنايا ما كيتافيشش ليا في لو روتور على لي في لا ميبلين. دونك ما عندكش الحق تزيد شي حاجه. دونك مثلا بونجور لو ماروك بونجور لو ماروك فوتر مو سيزي اي بونجور لو ماروك. دونك في الجيت راه قرا ليا بليسباسمون بلونتي سلاش زيرو بداكشي كاملو. مي كونسيرنون داك الاخر داك
القاص ديال السطر ما داروش، وهذا في حد ذاته كما قلت لكم راه مشكل. دونك من الاحسن بقاو تقراو بالبوتس وبالجاتس. نتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم الحلقه ديال اليوم. تلقاو في حلقه مقبله ان شاء الله، توجور في لاشين دي كاركتير. الا عندكم شي الغوريثم ولا شي تكنيك جديده ما تنساوش ديروا لينا في لابارتي دي كومونتير، وبارطاجيو المحتوى اللي عجبكم. ميرسي.